السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وفي صحة وسعادة إن شاء الله، وكل سنة وانتم طيبين، ويعود علينا وعليكم الأيام بخير يا رب. شهر رمضان شهر خير وشهر بركة وشهر ابتهالات وشهر نفحات وشهر بركات. فبعض الناس طلبت مننا إن احنا نروح نعمل أمسيات رمضانية أو نغني أو نسهر السهرات الرمضانية اللي بتتعمل، يعني مثلا سواء في كافيه أو في مالها لي في أي مكان، يعني في أي حاجة من الأماكن اللي بيعملوا فيها إيه الأمسيات الرمضانية. فأنا كنت حروح بصراحة، كدبش عليكم. هو أنا كنت ينفع رايح. إن إحنا نعمل أمسية رمضانية نغني فيها وإحنا في شهر رمضان؟ أظن ما ينفعش، حتى وإن كنا إحنا معترفين بالخطأ بس ما نتمداش فيه. ماشي، يعني إحنا بنغني خلاص، المغنى في الفرح مطلوب، لكن كمان ما يبقاش في شهر رمضان ان احنا نروح في شهر رمضان نعمل امسيه رمضانيه ونغني فيها. انا اتطلب مني كتير، وحتى في واحد صديق ليا عنده كافيه بيعمل فيه امسيات رمضانيه، والله وانا اللي قلت له لحاجي، لكن بعد ما قلت حاجي وحروح اعمل الامسيه الرمضانيه سالت واحد من اساتذتنا وعمامنا اهل الفضل واهل الاحترام، امام مسجد، فبطرح عليه الموضوع بقول له والله يا مولانا حصل واحد اتنين تلاتة، في حد عامل كافيه او عامل قهوة مثلا بيعمل امسيات رمضانية، وانا عرضت اني انا يعني نعمل عنده امسية رمضانية نغني ونسهر وكده. الراجل بمنتهى الادب والاحترام قال لي انا ما اقدرش اقول لك روح وما اقدرش اقول لك ما تروحش. ان قلت لك روح انا ممكن اشيل وزر معك، وان قلت لك ما تروحش وانت مش مقتنع بكلامي هتزعل مني. لكن شهر رمضان شهر نفحات، شهر كرامات، شهر بركات، شهر بيتجلى ربنا بالمدد من عنده على عباده. فياريت يكون الأفضل فيه قراءة القرآن، المديح، الصلاة على حضرة النبي. فانتهز، قال لي انتهز الفرصة، انت في شهر يعني ممكن اللي انت عملته خلال السنة كله ربنا يغفره لك في الشهر ده. يعني ممكن كده تنزل عليك لحظة تجليات من عند ربنا، وربنا قادر على كل شيء. في لحظة في شهر رمضان انت وماسك المصحف بتقرا قرآن او بتمدح في حضرة النبي او بتصلي على حضرة النبي، ينزل عليك تجليات من ربنا كده يغفر لك كل اللي انت عملته السنة كلها. فالافضل ان احنا نستغل شهر رمضان في غسيل الذنوب، نغسل ذنوبنا، مش نروح نغني. انا مش بنتقد الناس اللي بتغني، لا، اللي عايز يغني يغني واللي عايز يرقص يرقص واللي عايز يطبل يطبل، هو حر. بس انا كنت هروح وكنت هعمل امسيات رمضانية بالمغنى وكده يعني. لكن بصراحة انا بعتذر لكل صديق، وبعتذر لاخويا ابو الحسن، الراجل مشكور، يعني هو ما عرضش عليه، انا اللي عرضت عليه، ولذلك انا ما رحتش، يعني رجعت في قراري وما رحتش. بعتذر لاي واحد طلب منينا او احنا طلبنا منه ان نعمل امسيات رمضانية في شهر رمضان بالمغنى، لكن بعد مراجعة العقل ومراجعة القلب ومراجعة المشايخ واهل العلم، بصراحة الموضوع مش حلو خالص ان احنا نعمل امسيات رمضانية بالمغنى. لا، نعمل امسيات رمضانية نصلي على حضرة النبي، نستغفر ذنوبنا، نستغفر ربنا، نستغفر للذنوب اللي احنا عملناها، نقرأ قرآن، يمكن ربنا سبحانه وتعالى يغفر لنا وينورنا طريقنا وينورنا بصيرتنا، ويبارك لنا في أولادنا ويبارك لنا في ذريتنا ويبارك لنا في رزقنا. وشهر رمضان بيجي مرة واحدة في السنة، يعني يا ريت كل واحد يقعد مع نفسه كده ويفتكر ربنا ويرجع لربنا سبحانه وتعالى، ويترك باب الخير، لعل وعسى تنزل علينا تجليات من ربنا يغفر لنا الذنوب، ان شاء الله يغفر لكم كلكم، ويجعلنا ويجعلكم في معية ربنا وفي معية رسول الله صلى الله عليه وسلم.